ازيكم عاملين ايه؟ اول كده ما بنتكلم عن صدور الفراخ، اول حاجه بتيجي في دماغنا ان احنا هنعمل فراخ مقرمشه مقليه في الزيت وهناكلها بقى كده نواشف وسندوتشات وحاجات كده. ايه رايكم لو النهارده نعمل مع بعضينا وصفه بالفراخ ليها صوص ناعم جميل ناكله كده بقى مع الرز ويديها قيمه وشخصيه حلوه كده؟ في بوله كده هاخد بقى الصدور بتاعه الفراخ، انا مقطعاها مكعبات صغيره كده هحطها في البوله. يبقى اكله ما بتحتاجش تتبل ولا اي حاجه. هحط بقى عليها كده رشه من الثوم البودر ورشه كمان من البصل البودر، والمكون بقى الرئيسي بتاعنا الكاري هحط منه حبه دلوقتي، وهخلي حبه كمان هحطهم بعد ما الطبخه تخلص خالص علشان يبقى اللون الاصفر المطرقع الجميل بتاعها ده موجود. ونحط كمان بقى رشه ملح كده ورشه من الفلفل الاسود، نديلهم بقى كده تقليبه حلوه عشان كل التوابل بقى الجميله اللي احنا حطيناها دي تمتزج مع الفراخ. زي ما قلت لكم الاكله دي مش محتاجه ان احنا نقعدها شويه بقى في التتبيله وتاخد وقت، لا هي بتتعمل بسرعه جدا وبتبقى جميله قوي وبتتشرب التتبيله بتاعتها عشان هنشوحها. في حل على النار هنحط كده رشه من الزيت، اول ما تسخن بقى ننزل فيها بالفراخ بتاعتنا على طول، الفراخ بقى اللي احنا تبلناها بالحاجات البودر كلها، نديها بقى كده تقليبه محترمه لحد ما تتشوح وتاخد لون ذهبي رايق خفيف قوي كده. الحاجات بقى التوابل اللي عماله تلزق في الحله واحنا بنشوح دي مهمه قوي، لان هي اللي بتدي الطعم الجميل قوي للوصفه بتاعتنا بعد ما بتستوي. خلاص بقى كده الفراخ بتاعتنا اتشوحت وبقت جميله، احنا برده مش عايزين ننشفها، عايزينها تفضل طريه وجميله قوي. هناخدها بقى كده نصفيها، ونفس مكان تشويح الفراخ بقى هحط معلقه من الدقيق، نديها كده تشويحه عشان نضيع الطعم الني بتاع الدقيق. مش عايزين بقى نحمر الدقيق لدرجه ان هو يحمر ولونه يتغير، لا انا عايزاه بس الطعم الني يروح منه عشان يفضل اللون الاصفر الجميل اللي انتم شايفينه ده هو لون الوصفه بتاعتنا اللي بالكاري. هترشه بقى بالميه، مش عايزين نكتر الميه، حبه كده يجوا كوبايه الا ربع، نسيبه بس ياخد غلوه عشان الصوص اللي تحت دوت اللي اتلسوع الجميل ده يطلع بقى معاه. هنزل بقى عليه الفراخ، اول بقى ما يبدا يغلي كده زي ما احنا شايفينه هننزل عليه بقى كمان بالكريمه، كوبايه كبيره من الكريمه. حطيت بقى كده شويه ميه مكان الكريمه عشان نستفيد بكل حاجه احنا بنشتغل بيها اهي، والاساس بقى بتاع الوصفه بتاعنا الكاري هنحط برده منه رشه كده علشان اللون يبقى اصفر وجميل والطعم كمان يبقى حلو. اديلها بقى كده تقليبه علشان الكاري بتاعنا ما يكلكعش في الصوص، يدوب بقى كده ويبقى حلو. لسه اللون فاتح، ممكن نحط حبه كاري كمان، الريحه بقى بتاعه الكاري طلعت مع ريحه التوابل الثوم البودر والبصل البودر والفلفل الاسود، حاجه كده يعني جميله جدا. نديها بقى كده رشه كمان من الملح عشان نظبط الطعم بتاع الطبخه بتاعتنا الجميله. هنقلب بقى كده، خلاص بقى كده الوصفه جاهزه، ممكن نقدمها مع رز ابيض مصري، انا عملت رز ابيض مصري وممكن رز بسمتي ابيض برده. شايفين الجمال؟ كام حته فلفلايه حمراء. ناكل على طول مش لازم نستنى خالص يعني. مزيج الطعم بتاع الكاري والكريمه تحفه. كل وصفاتنا تجدوها حصريا على موقع الوصفه.com.